أول الناس محمد عبو اللي عبرتوا عن مساندتكم للمرشح قيس سعيد في الدور الثاني. انا الحقيقه معنا دوما بدات تخرج النتائج تاع صب الاراء واضحه توجهات زاد حسب معلومات ولادنا والكل. خرجت ولاد الحزب في شكرت طبعا كل معناها اللي وقفوا معي وصوتوا لي وابناء الحزب وكل شيء، فسرت لهم قراءتي الواقع وقلت لهم راهو بين الشخصين احنا ما نجموش نكونوا مع قرابه حتى واحد منهم الحقيقه، ولكن بين الشخصين نجموا نختاروا. كان قيس سعيد راي ما فيهش برشا تفكير بالنسبه للتيار الديمقراطي، ومع ذلك سيجتمع المكتب السياسي ويقرر، واجتمع المكتب السياسي من بعد وقرر ندعو للتصويت للسيد قيس سعيد لاعتبار واضح يتعلق بالفساد، وشكون مع الفساد وشكون ضد الفساد. وعلى حد معلوماتنا نحن سي قيس سعيد ما فما حتى شيء ينسب له في علاقه بالفساد، بينما خصمه غير القضيه دي فما برشا حكايات على الجوانب الماليه. الفيديو اللي خرجت تخوف من فكره السلطه اللي استغل سلطته ربما الاساءه لخصومه ولا غيرها. الحقيقه السياسه راهو حاجه كبيره برشا، هذه فرصه زاده باش نقول للتوانسه الكل اللي راهو نحن خطانا مواقفنا نقولوا لهم رانا ساهمنا بقدر المستطاع باش نرفعوا من مستوى السياسه. السياسه حاجه كبيره، خاصه تو السياسه نعملوا فيها كمعارضين معناها مجانيين متطوعين الى اخره، لازم تكون مرتبطه بقيم كبيره ياسر. مش المواطن العادي، المواطن العادي يخدم على روحه يخلص ويروح، نحن نصرفوا من جيوبنا نخدموا نتعبوا نعديوا سنوات من اجل القضيه نؤمنوا بها، فنتصور ما نجم نكونوا كان في مستوى عالي. وهذه هي الطبقه السياسيه اللي نحلموا كون نهار تتشكل. نهار تتاسس التيار الديمقراطي 2013 كانت هذه الغايه من تاسيسه. لذلك علاش نقول انا قلت لهم ابناء الحزب ونقول للتوانسه الكل عندنا رئاسيه وعندنا تشريعيه وعندنا محافظه على الحزب. اول نقطه بالنسبه لنا هي التيار الديمقراطي يحافظ على المبادئ نتاعو، ومن بعد التشريعيه ومن بعد الرئاسيه. هذا هو الترتيب اللي حطيته لابناء الحزب قبل ما تبدا كل الحملات الانتخابيه وقبل حتى ربما مقدمه الترشح نتاعو.